Hi guys، اليوم غادي ندير تحليل على برنامج قسمة ونصيب، والمشترك المغربي هو ايمن. ايمن انا من وجهة النظر تاعي نشوفه هو انسان مسالم، يعني انسان ما يبغيش يدير المشاكل، والحاجة اللي تعجبني فيه هو يتقن لغة الحوار، ونحس بانه عنده ثقة بالنفس. والحاجة اللي تعجبني فيه malgré هو ولد الجيران بصح انا يعجبني بزاف. والحاجة اللي تعجبني فيه كيف يتعامل مع بنتنا، يتعامل معاها بواحد الشخصية top du top. وحتى كنت تشوفوا في البرنامج ايمان كيف كانت في الحلقات الاولى وكيف راهي دروك في الحلقات، ولات ثابتة ورزينه وثقيله، وهذا دليل على انه ايمن المغربي عنده شخصية قوية وعنده هرمون الذكورة مرتفع. وكذلك شوفوا كيف دايما في الفيديوهات كيف يتعامل معها وكيف داير لها القيمة تاعها، ودايما يقول بلي ايمان هي موت ولادي ويرفع بها المثل في كل فيديو وفي كل حلقة. تقصيريتها دايما يعطيها الاولوية لها. هنا تشوفوا بلي الطريقة تاعه top. انا من وجهه نظر تاعي نمدله 10 على 10. تعجبني الشخصية تاعه كيفاش يهدر، طريقة الهضرة تاعه، إنسان مسالم وما يبغيش المشاكل، إنسان عفوي اللي في قلبه على لسانه. أنا هذا من وجهة نظر تاعي، وهذا أول فيديو تاعي في قناتي. نتمنى كل واحد يخلي لي الرأي تاعه ويقول لي est-ce que متفق معايا ولا لا. Bye guys.